مرحبا بكم في فيديو جديدة. هاد la vidéo ان شاء الله on va entamer l'exercice 6. نقراو l'exercice ensemble، نتوما راح يبان لكم sur écran. L'exercice واش يقول؟ قالك écrire un algorithme qui lit deux valeurs, met deux variables A et B, puis permute les valeurs de variables, c'est-à-dire il met la valeur de A في B, il met la valeur de تاع B في. واش معناتها؟ عندنا deux variables, d'accord, اللي هي ال A وال B. ال A وال B قادرين يكونوا des entiers ولا قادرين، puisque ما عطاناش، donc capable يكون des entiers ولا capable يكون des réels. Très bien. Le but تاع l'exercice انه نعرفو كيفاش نبرميتيو ما بين ال A وال B, c'est-à-dire la valeur تاع ال A نروح نحطها في ال B، la valeur تاع ال B نعاود نحطها في ال A, d'accord. Donc la partie تاع l'algorithme، كيما درنا في la vidéo اللي فاتت، واش نديرو؟ ما نديروهاش باش نربحو حنايا الوقت وحده، باش la vidéo تكون قصيره. On va directement attaquer la programmation. هكذا نتكلو على ربي ونقولوا بسم الله. Donc هنا كيما راكم تشوفوا، la partie تاع logiciel تاعنا رانا حليناه، fichier جديد، file جديد، et cetera. Donc حنا الحاجه الاولى اللي حنبداو بها c'est la bibliothèque تاعنا. Donc c'est toujours include stdio.h ونغلق. D'accord, صح. Donc هنا واش راح نديرو؟ راح نديكلاريو les variables تاعنا. Donc كاين اللي يحبوا يديرهم int كيما حبوا، كاين اللي يحبوا يديرهم float. انا je préfère ال float. علاه؟ وحده c'est l'ensemble الكبير فيهم، ويلي l'utilisateur هو اللي راح يدخل، يعني بلاك نتوما تدخلوا des valeurs entières, d'accord. انا par exemple حبيت ندخل un nombre réel, c'est-à-dire que ce soit حب يكون بال la virgule ولا لا. Donc c'est pour ça je préfère de mentionner ça comme float, d'accord. Donc ندير float. واش ندير له ثانيك؟ نديكلاري ال A تاعي وال B تاعي. Donc est-ce que هادو هما كامل؟ Pour l'instant on va garder seulement ال A وال B. Donc هو واش قالنا؟ قالنا بلي عندكم deux variables, chaque variable عندها la valeur تاعها هكذا. Ensuite قال لك la valeur تاع ال A ردها في ال B, la valeur تاع ال B ردها في ال A. حنا on va sortir un peu du bain هذا وناخذ un exemple اللي هو concret. Donc كل واحد فيكم يجيب deux gobelets, d'accord, و gobelet واحد يحطهم قدام بعضهم، واحد يعمر فيه الماء والاخر يعمر فيه ال jus. هنا le problème تاعنا ولا حنا ce qu'on demande, c'est que تقلبوا الكيسان, c'est-à-dire le contenu تاع الكاس اللي فيه الماء يولي فيه ال jus، واللي فيه ال jus يولي فيه الماء. Donc كان حنا دوكا تيجي نخمو، حطوا الكيسان قدامكم وخمو كيفاش حنديرو, d'accord. صح، الحيله وين راهي ولا la solution وين راهي؟ C'est que عندكم deux gobelets. La logique واش تقول؟ تقولنا بلي il nous faut كاس واحد اخر، كاس ثالث اللي يكون vide, d'accord. نجيبو الكاس هذاك نفرغو فيه واحد من الكيسان. Une fois يفرغ الكاس، par exemple سميه الكاس واحد سميه A، والكاس deuxième سميه B. ال A فيه الماء وال B فيه ال jus. نجيبو حنا كاس نسميوه C، نكبو ال A في ال C، ال A يولي فارغ هكذا. من بعد نحكم ال B نكبو في ال A, c'est-à-dire la valeur تاع ال B تولي في ال A، و la valeur تاع ال B جديده واش نديرو؟ ال C نكبوه في ال B، وهكذا نكونو قلبنا, d'accord, très bien. هاد l'exemple اللي خديناه هنا، اللي خديناه حنايا، on va l'appliquer exactement le même principe في l'algorithme تاعنا ولا في ال programme تاعنا. Ça veut dire الكاس الاول اللي درتو انا هو ال A اللي فيه الماء، الكاس deuxième اللي درتو انا اللي فيه ال jus هو ال B. Donc حنا واش قلنا؟ قلنا لازم لنا كاس واحد اخر اللي نسميوه C, d'accord, très bien. الكاس ال troisième لازم يكون de même type, d'accord, بين الكاس الاول وال deuxième. Ça veut dire انا اذا كان هذا كاس وهذا كاس، من بعد ما نجيبوش bassine، ما نجيبوش حاجه كبيره, d'accord, c'est toujours des gobelets. Donc ال A اذا كان، puisque راح نبيرميتيو des valeurs وراح نستعمل ال C اللي هو الكاس الثالث، يليق يكون. De même type, parce que راح نعمروه ب la valeur تاع وحده من هذوك ال a ولا ال b، فاهمين؟ C'est pour ça دخلناه في ال float. Une fois ديكلارينا les variables تاعنا، نروحو نديكلاريو دوكاتيك la fonction principale. J'espère que le principe تاع l'exercice راهو باين وراهو مفهوم، d'accord? Parce que علاش الحكايه à chaque fois يعطيك un exercice ولا يعطيك un problème اللي تفهم واش راهو يدوموندي. وحده نحلو le problème تاعنا d'une façon simple في ورقه وستيلو ولا نشيماتيزيو le problème تاعنا. Une fois la solution راهي كاينه، نديرو la traduction تاعها، ردوها في C. C'est aussi simple que ça, d'accord? Très bien. درت la fonction principale، راني ديكلاريتها، نحل روكاتيك la fonction تاعي هنايا. بعدا واش نروح نقول له؟ الحاجه الاولى باش نقول له يليق ال a وال b نعمرهم، ça veut dire les valeurs تاعنا لازم نقولهم شنو هما. Donc واش ندير له؟ Printf، نحل نغلق، ندير point virgule، ندخل داخل، ندير guillemets تاعي. واش تولينا هنا؟ نقولو donner la valeur de a، نديرلو deux points ونستناه، d'accord? من بعد واش نديرلو؟ نسكاني scanf، puisque راهي float راه نعيط لها %f، نخرج ونعيط لها لل a، d'accord? ما ننساش مع التالي عندي le point virgule كيما درت لل a، puisque عندي زوج كيسان، كيما درت لل a ندير لل b. Donc لهنا c'est ال b ولا هنا c'est ال b. Est-ce que c'est clair? Très bien. Donc le fait اللي دخلنا دوكا ديك الكيسان تاعي، ça veut dire مع الاول كانوا فارغين، واحد عمرت فيه الماء، deuxième عمرت فيه ال jus. دوك هذيك واش حندير حنا؟ واش قلنا؟ نستعملوا واحد منهم نكبهم في ال c. Ça veut dire هنا واش حندير؟ ال c نعطيلو la valeur تاع ال a، d'accord? Ensuite دوك هذيك ال a نحينا له la valeur تاعو، OK? Ça veut dire la valeur تاع ال a ديناها لل c، اي غارديناها عندنا. ومن بعد واش ندير؟ ال b ولا ال a تاعنا دوك هذيك باش نعمروها بال b هكذا. Très bien. رانا قلبنا jus في الكاس تاع الماء، parce que الماء رانا فرغناه في الكاس الثالث هكذا. من بعد ال b تاعي دوكا باش نعمرو بال c اللي راهو روكاتيك هو ال a. Donc لهنا اللي راهو تبع، ça veut dire هنا الكاس الثالث اللي كان فارغ عمرت فيه ال jus، ومن بعد كي فرغ لي كاس ال jus عمرتو بالماء. الماء كي فرغتو ولا فارغ، الكاس تاع الماء كان فارغ، باش عمرتو بال jus اللي انا فرغتو déjà فيه. Donc لهنا واش يبقى لي؟ يبقى لي juste la partie تاع affichage. باش نديروها بال printf. باش ما نقعدوش نطولو في الحكايه، on va écrire ça ونقول له a égale b égale ونشوفو est-ce que نقلبو ولا ما نقلبوش، d'accord? Donc ندير له a égale ونعيط لها %f et b égale ونعيط لها %f. ومن بعد نخرج ونقول له pourcentage الاول هذا واش راني نهضر، c'est la valeur تاع ال a، d'accord? و ال deuxième راني نقولو بلي la valeur تاع ال b جديده. هاد les valeurs هادوما هما جدد، ça veut dire ال a normalement يعطيني فيها القيمه تاع ال b اللي درتها انا هنا، ça veut dire ال b هذا يروح لل a وال a هذا راح يروح لل b. C'est clair? C'est clair. Très bien. Est-ce que خلاص ال programme؟ Oui, خلاص ال programme. C'est aussi simple que ça. هنا واش نديرو؟ نورجستريو، نسمي l'exercice exo 6 ونغلقو. راهو كلش en vert, ça veut dire tout est correct. نروحو هنايا نكومبيلي ونكزيكوتي ونعطيلو. Bon, في l'exercice تاعنا راه عطاك déjà des exemples, parce que là قالك dérouler votre algorithme pour 17, c'est-à-dire ال A هي 17, d'accord? وال B هي moins 305 4, d'accord? دوك كاتيك حنا normalement يخرج لنا l'affichage تاعنا moins 354 تخرج في ال A وال B تخرج في 17. Est-ce que c'est vrai? Oui, ça c'est vrai. راهو قلب لنا كلش. J'espère que c'est clair واكو فهمتو. Donc l'exercice خلاص. Oui, c'est simple كيما راكم تشوفوا. S'il y a des questions, حاجة ما فهمتوهاش, veuillez laisser ça en barre de commentaire. ونتلاقاو ان شاء الله في la vidéo الجاية بإذن الله. إلى ذلكم الحين، سلام.